Hello. Welcome to the real game. السلام عليكم، معكم ICT Ghost Trader من ICT Maroc Trading Space. واليوم غادي نهضروا على ال market structure shift وال external internal liquidity. نبداو بال market structure shift. مناش كتكون market structure shift؟ هي فاش كيكون market طالع من موراها كيشيفتي، كيقلب الاتجاه ديالو من bullish ل bearish اولا من bearish ل bullish. فاش كيقلب الاتجاه ديالو كيدير لينا هاد ال pattern كيتعاود في كاع les time frames، من الدقيقة حتى ال monthly حتى العام. منيش كيتكون؟ كاين جوج ديال les market structure shift، كاين market structure shift بال body، كاين market structure shift بال wick. انا اليوم غادي نهضر غير على ال body. marché كيطلع كيدير لك اول drop lower، كيطلع كيكاسي لك هاد ال high حتى لهنا انت ما عارفش بلي عندك market structure shift. كيهبط ال marché كيدير لك displacement، كيحيد لك هاد ال low هنا. فاش هبط ال marché حيد لك هاد ال low، هادي ولات market structure shift. شنو كيخلي لك فاش كيحيد لك هاد ال low؟ هذا كيخلي لك هنايا breaker. بعض المرات كيخلي لك هنايا ال CB، بعض المرات ما كيخليهاش. حنا كنتسناو ال market يولي يطلع لهاد ال level هذا، key level اللي هو ال breaker، bearish breaker. وإلا كانت ال CB معاه راه مزيان، الا كان ال breaker وال CB هذاك هو ال unicorn model. هنا كتكون entry ديالنا. الا كان عندنا ال CB كيكون ال entry ديالنا في ال low ديال ال CB، الا ما كانش عندنا ال CB كتكون ال entry ديالنا في ال low ديال ال breaker. ال target كيكون هما ال lows اللي كيكونوا عندك فاش كان ال market طالع. نفس الشيء بالنسبة لل market structure shift في bottom، كيكون عندنا market كيدروبي lower كيشيفتي كيطلع. فاش كيطلع كيخلي لك هاد ال fractal هذا، كيخلي لك هنايا breaker، كيهبط ال marché كيدير لك displacement. اللي ما عارف شنو هي displacement راه شرحتها في الفيديو اللي فات. displacement هذه هي ال market structure shift، كيهبط ال market لهاد ال breaker كيكملو الفوق. دابا نمشيو ل internal external liquidity. External liquidity هما ال highs وال lows. Highs كنقصد بهم swing high. Swing high شرحته في الفيديو اللي فات، هو swing low، swings شرحته. External liquidity هما swings highs و swings low. وال internal liquidity هما ال fair value gaps، order block، breaker block، mitigation block. Structure ديال ال market شنو كيكون فيها؟ Structure ديال ال market هي ان ال market كيطلع كيكري لك واحد ال high وكيهبط، كيعاود يطلع كيكري لك واحد ال high وكيهبط. هاد الهبطه كاع ما كياخد لك هاد ال low الغالب، الا الا كان غادي يشيفتي غيقلب من bullish ل bearish. هاد ال high هذا هو ال external liquidity. فاش كيتخاد هنا ال market كيهبط، فين غيهبط؟ غيهبط لك ال internal liquidity اللي جات في ال discount array ديال هاد ال leg. كيكمل في الطلوع، فاش كيكمل في الطلوع كياخد لك ال external liquidity، كيكري لك واحد ال high وكيبدا في الهبوط. فاش كيهبط كيمشي لك ال internal liquidity اللي كاينه في ال discount ديال هاد ال leg. نفس الشيء هنايا في الهبوط، كيهبط ال marché كياخد لك هاد ال low، ماما كياخد لك هاد ال low كيطلع. فين كيطلع؟ كيطلع لك لهاد ال internal liquidity، كيولي يهبط كياخد لك هاد ال low كيولي يطلع ال internal liquidity. فاش كيهبط لك ال discount ديال هاد ال leg هنا هاد ال internal liquidity، هاد ال pattern هذا كيتكون لك هنايا باش انت تدخل buy، ال target ديالك يكون هاد ال external liquidity. جينا من external مشينا ل internal، internal external، فهمتيني؟ وبالنسبة لهنايا فهاد فاش كيوصل ال marché ال internal liquidity. غتلقى هاد ال pattern هذا، غتلقاه مرسوم لك هنا وهنا. ال target ديالك كيكون هو ال external liquidity. هذه هي ال market structure و internal external liquidity. ودابا نجو les exemples. خدت لك هاد ال external liquidity ولا هبط، فين هبط؟ هبط لهاد ال internal liquidity اللي هي ال fair value gap، اللي هي ال BISI، buy side imbalance، sell side inefficiency. هبط ليها، موراها طلع، فين طلع؟ طلع ال external liquidity، دالك ال external liquidity ولا هبط. فاش هبط خدالك هاد، طلع ال external liquidity ولا هبط، خدالك هاد ال low هذا. فاش خدالك هاد ال low شنو ولا عندك هنا؟ هادي هي market structure shift، هادي هي ال market structure shift، وهذا هو ال breaker، advanced breaker هو هذا. كاين اللي كيعتمد غير على هاد ال candle الكحله، انا ما كناخدش candle في ال breaker، كناخد range كامل. هذا هو ال breaker. Overlap مع هاد ال breaker كاين هاد ال SIBI، sell side imbalance، buy side inefficiency، كاين هاد ال SIBI. فاش سد ال market تحت هاد ال low هنايا ولا عندي breaker، low high higher high high low higher high lower low breaker. هنايا عندي inefficiency. دابا كيفاش غادي نتريديو حنايا هنايا؟ واش انا غادي نتسنى هادشي هذا كامل تيطلع ليا لهنا؟ هادشي هذا كامل ما غنستافدش منه؟ لا. دابا غادي نهبطو ال lower time frame. دابا حنا قلنا في ال 4 heures، فاش شفنا بلي ولات عندنا market structure shift، غنهبط ل 1 heure هنا ولات عندي market structure shift في ال 1 heure. Market طلع هنايا، فين طلع؟ دار ال touch، دارها في ال breaker. نقدر ندخل من هنا، ولكن هادي نقدروا نسميوها من ال high risk sell، لحقاش جات في ال discount ديال ال range. الا بغيتي تدخل من هنا تقدر تدخل، ولكن stop ديالك غادي يكون كبير. علاش؟ لحقاش يديرو فوق هاد ال high هذا تقريبا 34 pip. باش تاخد شنو؟ باش توصل غير ال internal liquidity اللي هي هاد ال BISI هادي تقدر ديرها. اولا حنا غادي نديرو واحد الحاجة اخرى. Market هبط هنا، هاد الهبطه هادي خلى لي هنايا هاد ال SIBI. شنو هي هادي؟ Mitigation block. هنايا high low high low، خدا لي ال external liquidity. فاش خداها غادي يطلع ال internal liquidity اللي هي هاد ال SIBI هنا في 1 heure. ولا بغيت نسبوطي ال market structure shift هنا خصني نهبط للدقيقه. Okay هادي donc نهبطو للدقيقه. هذاك هاد ال BISI هذا، هاد ال SIBI هذا اللي هنا هو هاد ال SIBI هذا اللي كيبان لك انا ملون بالخضر. دابا في الدقيقة خصني نلقى market structure shift. فين هي ال market structure shift؟ هنايا عندك هنايا breaker، عندك هذه هي ال market structure shift MSS. فوقاش ولات عندي انا هذه هي market structure shift ولا breaker؟ فوقاش ولا عندي انايا breaker؟ هي فاش هاد ال candle هادي سدت تحت هاد ال low، هنا يولي عندي هذا breaker. انا هنا شنو غادي نتسنى ال market يدير؟ يقيس ليا غير في ال premium ديال ال range. ها هو هبط كون ليا ال breaker وطلع وال marché طلع. انا هنا في الدقيقة فين غادي ندخل؟ غادي ندخل اما من ال mid ديال ال breaker اولا من ال low ديال ال breaker. مثلا غادي ندخل من ال low ديال ال breaker، stop ديالي غيكون فوق هاد ال highs هاد، واخا equal. Highs هنا هادو equal highs، ولكن ما غاديش في ال narrative ديالي، حيتاش انايا كنشوف بلي ال market باقي غيهبط. Okay، ما غاديش مع ال narrative ديالي، ما غاديش ناخذو بعين الاعتبار حتى يوصل ال market ال draw on liquidity ديالو، اللي هو هاد CB هادي ولا هاد ال BISI. هاد ال BISI هذا هو ال draw on liquidity ديالي. CE ديال هاد ال BISI هو ال draw on liquidity، هو ال target. Donc انا ما غاديش نعتبر هاد ال equal highs حتى يوصل ال marché لهاد CE ديال ال BISI ديال ال 1 heure اولا ديال 4 heures. عند ديك الساعة غادي نتارجيتيهم. Après، ال target ديالي هنا شنو هو؟ هو هاد ال low. هاد ال low هو هاد ال low هذا. نتارجيتي هاد ال low هذا اولا نتارجيتي ال CE ديال هاد ال BISI، وحده من جوج. بغيتي تارجيتي ال CE ديال ال BISI، احنا نمشيو ال CE ديال ال BISI. فين جات؟ هي هادي، هي هادي. دابا مزيان. دابا حنا نديرو بلي حنايا تارجيتينا غير هاد ال low هذا، غير هاد ال low هذا اللي تارجيتينا، صافي. حنا غير واحد جوج بارك علينا. نجيو عاوتاني ال market فاش هبط، فين مشى؟ مشى لهاد ال BISI ديال 4 heures مع هاد ال OB هذا، درتش مع ال OB. كيفاش غادي ندخل انا هنايا وشنو غنتارجيتي؟ غادي نتارجيتي inefficiency اللي عندي الاولى، اللي هي هاد ال CB. موراها نقدر نتارجيتي هاد ال CB هادي، ولكن اول حاجة عندي اللي غنسبوطيها هي هاد ال CB. Donc ال target ديالي هو هاد ال CB بوحدو، حيتاش هادي راه 4 heures. 4 heures، ال PD arrays ديال 4 heures كيكونوا شوية strong، يعني ما تحاولش انك تمشي تفكر بزاف. بان لك CB، داك ال CB هو ال target ديالك، ما تزيدش تفكر بزاف تقول غادي يطلع وغادي يولي هذا inversion وكذا وكذا وكذا. خليه حتى يولي inversion ولا يدخل عاوتاني من بعد. ما حدو مازالو CB، ال target ديالك عندو واحد ال CB بركه. دابا ال marché فاش هبط ليا لهاد ال order block، انا خصني ندخل. كيفاش غندخل؟ نهبطو للدقيقه، للساعه زعما. الساعة نشوفو شنو كاين في الساعه. عندي هنايا breaker، طلع ال marché ياك، خلى لي هنايا BISI في une heure. هنايا جا هبط، دار touch مع OB، طلع خلى ليا BISI في هاد ال candle هادي. باش سدت هادي باش كتريدي l'hour. شوف ال 15 minutes ونشوفو هادشي كيفاش داير. هذيك ال BISI ديال une heure ما جات overlapped مع هاد ال breaker هذا ديال 15 دقيقة، breaker 15 minutes. عندي breaker، هبط ال marché. شنو هذا؟ Market structure shift. ها هي market structure shift. طلع ال marché كون ليا ال breaker. فاش سدت هاد ال candle هنا عاد تكون ليا ال breaker. هذه هي ال market structure shift بال wick، يعني une fois كيطلع ال marché كيكاسي هاد ال high، هذيك تولي market structure shift. شنو هو الفرق ما بين ال market structure shift و liquidity grab؟ هو ال context ولا ال narrative ديالك. الا كنت انا وصلت لواحد discount array، غادي نشوف price فين وصل، واحد ال PD array، وانا في ال higher time frame واش bullish ولا bearish، عاد باش نقدر نعرف هذيك ال market structure shift واش راها liquidity grab ولا market structure shift. المهم، الا كان عندكم مشكل في هاد ال market structure shift و liquidity grab، قولوها لي في ال commentaire، غادي ندير عليها فيديو ان شاء الله. ما علينا. طلع ال marché يكون ليا breaker وهبط. فاش هبط عندي جوج اختيارات: اما نزيد نهبط ال lower time frame ونقلب هنايا على ال market structure shift اخرى في الدقيقة مثلا، اولا في 5 دقائق، اولا في 3 دقائق، اولا ندخل من هاد ال BISI هذا من هنايا، ندخل من ال high ديال ال BISI. ال target ديالي غيكون هو هاد ال CB ديال 4 سوايع، اولا نزيد نهبط في ال time frame. دابا نهبطو للدقيقه، من 15 دقيقة نهبطو للدقيقه، نقلبو على market structure shift هنايا في هاد البلاصة هادي. دابا في الدقيقة هي هادي، marché هبط، بدا كيطلع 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 كيطلع. شنو خلى لي هنايا؟ خلى لي هنايا عاوتاني breaker اخر. ها هو ال breaker، نديرو شي لون اخر. هذا breaker ديال الدقيقة. شنو ولات عندي هادي؟ ولات عندي هادي market structure shift في الدقيقة. هنايا ما عنديش علاش نتسنى ال marché يجي يهبط ليا لل discount. علاش؟ لحقاش هادي راها market structure shift وسط من market structure shift وسط من market structure shift، يعني ماشي هي ال market structure shift الاولية اللي عندي انايا في 15 minutes، ماشي هي هادي ال market structure shift الاصلية. يعني ال market فاش غيهبط ليا ال discount area اللي عندي هنا فهاد ال leg ديال ال displacement، ما غاديش نزيد نتسنى عاوتاني ال market في الدقيقة ولا في 3 دقائق ولا في 5 دقائق يولي يهبط ليا ال discount من مور ما يدير ليا ال market structure shift. ال entry ديالي غادي تكون مع ال market structure shift نيشان هنا نيشان. دخل هنا stop ديالك تحت ال low، ال target ديالك هو CE ديال BISI ديال 4 heures، ال target ديالك هو ال CE ديال هاد ال BISI هادي ديال 4 heures. ها هو وصلنا ل 4 heures لهاد ال CB هادي. شنو غادي نلقى هنايا؟ غنلقى هنايا عاوتاني market structure shift. هادي internal target هو ال external. فين غنقلب عليه؟ نقلب عليه في 15 دقائق par exemple. ما كاينش market structure shift، ولكن شنو كاين عندي هنايا؟ هنايا عندي هاد ال BISI احترمها ال marché هبط، اللي كانت BISI حد هنا كانت BISI، هبط ال marché ولا طلعت rejecta منها، هبط زاد تحت منها، هنايا ولات inversion. فاش ولات هادي inversion انا غادي نمشي نقلب عاوتاني على market structure shift باش يولي ال marché يطلع لهاد ال inversion في ال value gap. والحاجة اللي غادي تزيدني في ال confluence هي هاد ال CB اللي كاين هنايا، ولكن انا ما غاديش ندخل هنا، غنتسنى ال marché يحيد لي هاد ال low هذا. الا حيد لي هاد ال low شنو غيولي عندي هنايا؟ غيولي عندي هذا breaker، عندك high low. وسبب اخر علاش ما ندخلش هنا على ود time. دابا غادي 9 Asia session. اذا Asia session الاغلبية كتكون غير consolidation، donc من الاحسن ما ندخلش فيها. هادي ولات عندي حتى هي market structure shift، marché طلع ولا هبط. فاش وقعت لينا market structure shift ال marché ولا طلع reject على هاد ال breaker هذا. غنهبطو دابا هاد الدقيقة عاوتاني. انا خلى لي هاد CB هادي، انا normalement غادي نتسنى ال market يطلع يتريدي ليا في هاد ال CB. هنايا غادي نشوف عاوتاني في الدقيقة ولا في 3 دقائق باش نهبط مع sell. ال marché هنايا ما طلعش لهاد البلاصة هادي easy، ماشي ديما كيجي لعندك. ولكن الناس اللي ما كيعجبهمش يمشيو عليهم les trades اولا ال marché ما يجيش لعندهم، تقدو بكل بساطة 6 دقائق، تقدو بكل بساطة une fois هادي يولي عندكم breaker صافي، تكون عندك breaker دخل هنا، stop ديالك يكون فوق هاد ال high هذا، فوق هاد ال high هذا. لحقاش ال marché جاك من external، donc ما احتمال قليل، ماشي ما غاديش، ولكن احتمال قليل انه يجي لك لهاد ال high هذا. نوريك exactly how. هنا ولا عندك دا breaker، عندك دي market structure shift، هبط ال marché تحط ال order ديالك هنا، stop ك غادي يكون فوق هاد ال high، ال target ديالك غادي يكون هو هاد ال low هذا. فاش غادي تكون تارجيتيتي نتايا هاد ال low هذا، فين غتكون وصلتي؟ غتكون وصلتي لل order block عاوتاني، تكون وصلتي لل order block. وفين بالضبط عاوتاني تكون وصلتي لل CE ديال 4 heures. شنو غدير انا عاوتاني؟ نفس الشيء، حتى من 4 heures تهبط ل 1 heure 15 minutes، 5 دقائق دقيقة. هاد الطريقة ديال الخدمة تقدر تطبقها على ال weekly، على ال daily، على ال monthly، على اي time frame بغيتي، وديما مشي مع اتجاه ديال ال marché على حسب ال contexte وال narrative. ديالك لل marché. كنتي bullish غتبقى تاخد ال buy buy buy، تقدر تاخد ال sells في retracement، ولكن خصك تكون كتاخد trades محددين بواحد ال risk اللي هو قليل، لحقاش كتكون ديك الساعة نتايا غادي contre ال market. في l'exemple ديال اليوم كنوريكم buy sell buy sell buy sell، غير باش نعطيكم واحد l'exemple كيفاش تدير واحد l'analyse من external internal liquidity، كيفاش تدخل بال market structure shift وسط trade. هادشي ما كيعنيش انك دير هاد الخدمه، لحقاش هادي فين تريدينا هنا تريدينا حنايا في ال consolidation اللي جيتي تشوف في une heure، هادي راه consolidation باش تاخد منها sell وتاخد منها buy وتعاود تاخد منها sell، كتختار ال buy من discount و sell من ال premium. ديرها في بالك، premium discount external internal internal external top down analysis، يعني تبدا ال analysis ديالك من ال daily حتى ل une heure 15 دقائق ولا 5 دقائق، وما تحاولش تاخد ولا تشد top ولا ال bottom. يعني الا كان ال marché طالع ما تحاولش تاخد ال sell باش تما راك خديتي ال sell من ال top، وما تحاولش تاخد ال buy وال marché هابط باش ما تماش زعما راك خديتي ال buy من ال bottom، زعما راك واعر، لحقاش ال marché غادي يفرحك بكل بساطه. كنتمنى هاد الشرح هذا يكون عاونكم واحد شويه، لحقاش بزاف ديال الناس طايحين كيفاش يقدروا يدخلوا في ال market من top down analysis. مهم دابا غادي ندوزو نديرو ال forecast لل euro USD و DXY السيمانه الجايه. دابا ال DXY عندنا حابس ما بين BC ديال ال monthly وما بين CB ديال ال daily وما بين ال breaker تا هو ديال ال daily. هذا هو ال CB ديال ال monthly، ندوزو لل daily comme ça مزيان. حيدو هذا، عندنا هنا breaker في ال daily، عندنا ال CB ديال ال daily وعندنا ال BC ديال ال daily. هادي حتى لهنا كانت CB، دابا ولات inversion fair value gap، IFVG دابا ولات. شنو الاحتمال اللي كاين؟ الاحتمال اللي كاين هو ان ال marché يعاود يتريدي وسط منها، يقدر يهبط، يقدر يهبط حتى ال CE ديالها ويطلع. فين غيطلع؟ احتمال انه يطلع لهاد ال inversion، لهاد ال volume imbalance اللي كاين هنا. هذا هو ال volume imbalance، يطلع لهاد ال volume imbalance. نهبطو ل 4 heures، 4 heures كنشوفو بلي عندنا هنايا market كان كيكونسوليدي هنايا، هبط sweep هاد ال lows طلع ديستريبيا ال entries اللي كاين هنايا higher. دابا بحال غادي يتريسي، الا كان غير يتريسي غيهبط لل discount، donc غادي يدير مع هاد ال OB touch اللي جات في ال discount ديال هاد ال range، يعني غيهبط لهاد ال range بحال هكا، يقدر يخلي ال wick ويوصل حتى لل CE ديال ال inversion، يقدر يوصل غير لهاد ال OB بحال هكا ويطلع يكمل طلوع ال VI ديال volume imbalance. اللي بالنسبه ل 4 heures طلع اللي طلع دابا يا ال marché طالع ب high resistance. شنو هي ال high resistance؟ هي نقول لك مثال، دابا مثلا من هاد ال low لهاد، من هاد ال high لهاد ال low شحال خدا ديال الوقت باش يهبط؟ خدا تقريبا 4 ايام و18 ساعه، و باش يوصل من هنايا لهنا غير من هاد ال low لهاد ال high قبل ما ياخد هاد ال high هذا مثلا، ولا قبل حتى ما يوصل ال premium ديال هاد ال range، لحقاش دابا راه بالضبط في 50%، حابس في 50% بالضبط، حابس في 50% بالضبط. المسافة اللي تحركها من هاد ال high لهاد ال low في هاد المدة هي نصف المسافة اللي تحركها من هاد ال low لهاد ال high تقريبا في نفس المدة. donc هذا راه ال low resistance liquidity run، وهذا هو ال high resistance liquidity run. صافي هادي هي ال view ديالي انا في DXY. بغيتو يبقى محترم ليا هاد ال inversion fair value gap. بغيتو بقى محترم ليا هاد ال inversion fair value gap، حتى هي هادي، حتى هادي بغيتو يبقى محترمها، ما بغيتوش يفوتها. الا فات ليا هاد ال low هذا داه زدت تحت منه، donc هنا غادي يولي عندي breaker، عندك low، عندك high، low، higher high، lower low. mais انا كنظن بلي ال market باقي يقدر يطلع الفوق، لحقاش عندنا هنايا واحد ال equal highs ال marché يديهم. الا كنا غادي نكملو في الهبوط ونشوفو واش يقدر يوصل لهاد ال volume imbalance اولا غادي يهبط direct من هاد البلاصه، ولا يطلع ياخد هاد ال equal highs ويهبط ويكون لي هنايا ال breaker. الا كون لي ال breaker انا غادي نقلب bearish في ال DXY، ما حدو مازال ما داش هاد ال low، انا مازال bullish في ال DXY حتى يوصل لهاد ال volume imbalance. دابا ندوزو لل euro USD. ال euro USD عندنا هنايا ملي ال marché كون لينا balanced price range، عندنا هاد ال BC وال market هبط سدها بالانساها، كديرها BPR. وكنا déjà حنايا هنايا في ال monthly CB في DXY، فين خصنا DXY يوصل، ال euro USD زعما فين بغينا يوصل، بغينا يوصل لهاد premium، لهاد discount area هنا. بغيتو يوصل لهاد البلاصة هادي في ال discount اللي هي OB، اللي هي ال OB. شوف ال 4 heures شنو كاين في ال 4 heures. عندنا هنايا breaker، عندنا breaker okay، دي breaker ديال 4 heures. marché هبط دار touch مع ال high ديال mitigation block، ولا هبط لهاد ال OB، ولا طلع ال breaker، ولا هبط خلى لي هنايا equal lows، هبط سويباهم ولا طلع لهاد internal liquidity اللي هي ال CB. دابا شنو اللي high likely انه يوقع؟ انا بغيتو يطلع يسويبي غير هاد ال high اللي عندي هنا، هذا هاد ال high هذا يطلع يسويبيه بحال هكا، يدير ال touch مع هاد ال OB اللي عندي هنايا ويهبط لهنايا. دابا هذا daily OB، الا هبطنا ل 4 heures شنو غيولي عندنا؟ غيولي عندنا هنا inversion breaker، يعني breaker تانفيرجنا تكاسا inversion breaker، يعني breaker كان عندنا ما تحترمش، يعني normalement ال market فاش وصل لهاد ال breaker هنا كان خصو يكمل في الهبوط، ولكن هو طلع كاسا زاد فوق منه كمل الفوق، donc هذا inversion breaker. غنبغي ال marché يهبط ليه لهاد ال inversion breaker اللي جا overlapped مع ال daily order block. الحاجة اللي تقدر تبدل ليا النظرة ديالي ان ال market غادي يهبط وانه غيكمل في الطلوع هي الا هاد ال CB ولات inversion، يعني ال market طلع زد فوق من هاد ال CB ولات inversion وطلع وما احترمليش هاد ال breaker، زد فوق منه وهذا ولا inversion breaker غادي يكمل في الطلوع. هنايا نقدر انا هنايا ماشي نقدر، هنا راه غنولي bullish في ال euro USD، mais ما حد هادشي ما وقعش غنمشي مع داكشي اللي كيبان لي انايا في ال chart، ما غنمشيش مع داكشي اللي ممكن يوقع، غنبقى في داكشي اللي كيبان ليا في ال chart، وديك الساعة غادي نابديتي ال analysis ديالي على حسب ال market شنو كيعطيني après في الايام اللي غيجيو من بعد. donc هادي هي ال view ديالي بالنسبة لل DXY وال euro USD. ما تعمقتش معكم بزاف. الا بغيتو نبقى ندير لكم ال forecast ديال ال euro USD و DXY ديال السيمانه، قولوها لي نبقى نديرها لكم، pas problème. يلا تبقاو على خير.